السلام عليكم. أنا اسمي ملك، اتولدت في إيطاليا. أمي مصرية اسمها خديجة. سافرت زمان مع أهلها للدراسة والشغل، وهناك اتعرفت على بابا محمد كان ملتزم وغني ويشتغل في التجارة، واتجوزوا وخلفوني أنا. لكن زي ما بيقولوا مش كل اللي بيبان سعيد بيبقى كده. المشاكل بدأت تكبر بينهم واختلافات العادات أثرت عليهم لحد ما انفصلوا. والدي رفع قضية حضانة وكسبها. من يومها وأنا عايشة معاه. كنت مدللة جدا، عندي كل حاجة، فلوس وسفر، هدوم، حياة فخمة. بس حاجة واحدة معرفتهاش، هو ديني. بابا كان بيحبني قوي بس كان دايما مشغول، وانا كبرت على حياة الاجانب، معرفش اصلي، معرفش القرآن، حتى الحجاب حوار عمره ما اتفتح في البيت. لحد ما جه يوم ميلادي ال20 اللي قلب حياتي كلها. ابويا احتفل بيا جامد، حفلة كبيرة في الفيلا، ناس كتير وانا مبسوطة جدا. لكن بعدها بايام صحيت على خبر زي الصعقة: والدي توفى. انهارت، حسيت الدنيا سودة لحد ما لقيت وصيته مكتوب فيها اني انا انزل مصر، وان انا ارجع لمامتي، وان انا اعيش معاها، وان انا مش هلاقي اي حد احسن منها اعيش معاه، وان هي هتعلمني اللي والدي معرفش يعلمهوني. ما كنتش فاهمه وقتها هو قصده ايه بالكلام ده، بس قلت ان انا هعمل كده. سافرت مصر وانا تايهه. قابلتني ماما وحضرتني كاني لسه صغيره، وكانت معاها بنوته جميله اسمها منى، اختي من جوزها الجديد. البيت مختلف، دافي ومليان حب، وجوزها الجديد مصطفى راجل حنون جدا. ما حسيتوش ابدا ان هو زوج لماما بس، لا، ده كان زي اب تاني. رحب بيا واهتم بيا وخلاني وطمن قلبي. دخلت جامعة خاصة كبيرة، كان عندي فلوس من ورث ابويا. عشت حياة مرفهة زي ما انا متعودة، بس الفرق ان اللي حواليا دلوقتي ناس جديدة، بنات صاحبتهم وناس مختلفة. مع العلم ان انا كان العرب بتاعي متكسر. وفي يوم وانا قاعدة مع اصحابي في جنينة الجامعة سمعت اذان بيجي من مسجد الجامعة. الفضول خلاني ابص وشفت هناك شاب مختلف جدا. شاب ملامحه جميلة جدا بس وقارة، كان اكبر مننا بسنة، ملتحي ولابس لبس بسيط بس شيك. وفجأة كل بنات الجامعة بيتكلموا عنه: ده احمد. محدش قادر يكلمه، بيغض بصره ومبصش لاي بنت. انا اتشددت، والاغرب اني لقيت نفسي بقول لصاحبتي انا هخليه يحبني حتى لو برهان. ضحكوا قالوا مستحيل، لكن انا حطيته في دماغي. بتقرب كل مرة اعمل نفسي محتاجة مساعدة. مرة اسأله سؤال في المحاضرة، مرة امشي قصاد المسجد عشان يطلع اشوفه. بس الغريب انه ما يدينيش اي وش. انا دايما في الارض وكلامه قليل جدا، حتى السلام بيرد بسرعة ويمشي. انا اتجننت طبعا. طول عمري اي شاب بيتمنى كلمة مني، ازاي هو مختلف كده؟ مع الوقت الفضول بقى اعجاب، وكل يوم بلاقي نفسي بفكر فيه اكتر. في يوم وانا قاعدة في الجنينة اللي جنب المسجد لقيت صوت خطبة طالعة من الميكروفون. قعدت اسمع، كان بيتكلم عن معنى الحياة وعن رضا ربنا، والكلام لبس قلبي بطريقة غريبة. بدأت اروح كتير هناك، بس مش عشان اشوف احمد بس، لكن عشان اسمع كلامه. ومن غير ما احس لقيت دموعي بتنزل. بعدها بفترة خدت القرار، هي ان انا كل مرة هاجي وهسمع الخطبة بتاعته. كان في مرة بيتكلم عن القلب الفارغ، ازاي الانسان ممكن يمتلك الدنيا كلها، فلوس وشهرة ورفاهية، ومع ذلك يفضل حاسس بفراغ جوه قلبه. وده اللي انا كنت حاسة بيه فعلا. ومع ان البنت اللي عندها كل حاجة واغلى الهدايا والسفارات والحفلات، بس لما رجعت البيت ولقيت نفسي لوحدي كنت بعيط من غير سبب. هل انا فعلا قلبي فارغ؟ تاني يوم رجعت اقعد هناك. الموضوع بقى بالنسبة لي عادة، كنت بسمع من بعيد من غير ما ادخل المسجد. مرات الاقي ناس مركزة معايا، مرات بلاقيهم مش مركزين. في كلمة او جملة بتخترق قلبي زي السهم. صحابي لاحظوا التغيير، واحدة فيهم قالت لي وهي بتضحك: هو انتي قاعدة هنا عشان الخطبة ولا عشان احمد؟ سكت، بس حقيقة اني ما عدتش عارفة انا عايزة ايه. مع الوقت بدأت اسأل نفسي هو انا ايه اللي ناقصني. كنت عايزة اعرف يعني ايه صلاة، يعني ايه قرآن. والمفاجأة ان ماما خديجة فرحت جدا لما سألتها. قعدت معايا بالليل، جابت لي مصحف صغير وبدأت تعلمني الفاتحة. كنت بقرأ ببطء شديد جدا، اغلط في اي نطق، بس ماما كانت صبورة جدا معايا. وفي اول مرة ركعت فيها وصليت حسيت بحاجة عمري ما حسيتها. دموع نزلت من غير ما اعرف ليه. وقتها اخدت القرار ان انا هلبس الحجاب. رجعت الجامعة بالحجاب، كان يوم مختلف. قفلت على نفسي في الأوضة من الفجر، ولقيت الطرحة على راسي وبصيت في المراية. أنا اللي طول عمري بتباهى بجمالي وشعري ولبسي، دلوقتي بشوف نفسي متغطية. كنت مترددة وقلبي بيرجف، لكن لما خرجت لقيت ماما بتعيط وتبص على راسي: يا بنتي أنا كنت بدأ اليوم ده من زمان. في الجامعة الدنيا قامت وما قعدتش. صحابي انقسموا نصين، في اللي شجعتني منهم وقالت لي برافو عليكي، وفي اللي استغربوا ايه اللي حصل لك، وده كله عشان احمد. حتى شباب الاغنياء اللي كانوا بيتقدموا لي قبل كده فضلوا بيتقربوا مني، بس انا ابتديت ارفضهم من غير تفكير. كنت الاول مره حاسه اني مش عايزه حد يبص ليا كجمال او لفلوسي، عايزه حد يشوفني كانسانه بجد. وما بين كل ده احمد هو نفسه متغيرش، لسه زي ما هو، بيغض بصره، قليل الكلام، ومركز في دراسته. بس انا كنت بتغير قدامه كل يوم. وكمان مره شفته وهو بيضحك مع طفل صغير عند باب المسجد، ضحكه صافيه وحقيقيه. ساعتها تمنيت ان اكون انا سبب الضحكه دي. المطاردة اللي بدأت بلعبة بقت رحلة جوه قلبي. كنت عايزة أعرف
مش عشان أكسب الرهان، لكن عشان أنا اتعلمت من وجوده حاجة معرفتهاش قبل كده، إن في رجال مش بيتأثروا بالمظاهر، رجال بيشوفوا القلوب مش الأجساد. وبدأت أقرأ أكتر وأحضر ندوات، أفتح يوتيوب أسمع محاضرات، وأمشي مع ماما لحد الجامع. لأول مرة حسيت إن حياتي ليها معنى. وفي يوم وأنا قاعدة في الجنينة كالعادة سمعت صوته، كان بيقرأ قرآن جوه المسجد، آية ألا بذكر الله تطمئن القلوب. مع ذلك صحابي في الجامعة كل شوية يسألوني هو انت اتغيرت بجد عشان أحمد؟ كنت بتضايق من السؤال ده وأقول لأ، أنا اتغيرت عشان نفسي الأول، بس في أعماقي عارفة إن وجوده كان الشرارة اللي فتحت عيني. مرة في محاضرة صحابي عملوا حركة كده زي تحدي، قالولي لو أحمد دخل دلوقتي قولي قدام الكل إنك بتحبيه. أنا كنت جريئة جدا من زمان، بس المرة دي قلبي وقع. دخل أحمد فعلا، أنا سكت. والأول مرة حسيت إن الحب مش كلمة بنرميها في أي وقت، دي حاجة مقدسة. في يوم الجمعة كلها شبه اتعطلت وكل البنات اتجمعوا حوالين المسجد. أحمد كان بيساعد في تنظيم الصفوف، أنا وقفت بعيد لكن سمعت الخطبة وهو بيتكلم عن التوبة. قال في ناس بتفتكر إن التوبة للغلطانين الكبار بس، لكن الحقيقة كلنا محتاجين نتوب، حتى اللي فاكر نفسه كويس. وكلامه فعلا أثر فيا. أنا مش بس محتاجة أغير شكلي، أنا محتاجة أغير قلبي من جوه. بعد الصلاة وأنا ماشية أحمد عدى جنبي من غير ما يبص، بس قال كلمة واحدة: تقبل الله. وقتها انا اتبسطت جدا جدا، وحسيت ان الكلمه دي اكبر كومبلمنت اتقال لي في حياتي كلها. لما لبست الحجاب، الغريب ان الطلبات على جوازي ما قلتش، بالعكس زادت. شباب اغنياء جدا، عربيات فارهه وشقق فخمه. امي كانت بتقولي يا بنتي شوفي حد مناسب. كنت افكر في احمد واقول هو هيشوفني يوما ما، اكيد هيشوفني. في ليله وانا قاعده في الاوضه مع اختي منى لقيتها بتقول انا نفسي ابقى زيك. اتصدمت، انا اللي لسه بتعلم. منى الصغيره شايفاني قدوه. قعدنا نصلي سوا وضحكنا. لما هي غلطت في الركوع، الموقف ده حسسني اني مش بتغير لنفسي بس، انا بتغير عشان ابقى مصدر امل لغيري. في يوم الدنيا كلها كانت بتمطر، الجامعه شبه فاضيه، وانا كنت راجعه من المكتبه لقيت احمد واقف بيوزع كتب صغيره على الطلبه اللي بيعدوا. قربت منه، مد ايده بكتاب صغير وقال خدي، ده كتاب عن سيرة النبي. بصيت له وقلبي كان بيخبط قوي. قلت شكرا، وساعتها رفع عينه لسواني، اول مره اشوفه بيبصلي من غير ما يهرب. نظرة كانت سريعه جدا بس كفايه انها تخليني مش ناوي اني انام طول الليل. ومن بعد اليوم ده حسيت ان في تغيير. لما يشوفني في الكوريدور يرد السلام بصوت واضح، لما يشوفني واقفه مع اصحابي بيحاول ما يعدوش قصادنا كتير، بس لو عدى يبقى ماشي. بحس ان هو مركز ان انا موجوده. انا كنت مستنيه اللحظه دي من زمان، بس الغريب اني ما بقتش عايزه اضغط عليه او الحقه. كنت عايزه اثبت له اني مختلفه المره دي بجد. الجامعه اعلنت عن مسابقه خيريه اسمها اسبوع تطوع. الطلاب بيشاركوا في اعمال خيريه، توزيع اكل وهدوم، تدريس مجاني للاطفال الغلابه. انا قررت ان انا اشارك، وصدفه لقيت احمد مشرف على الفريق اللي انا فيه. اللحظه دي كانت نقطه فارقه. قعدنا جنب بعض نكتب الخطه، هو مركز جدا وانا متوتره جدا، بس لاول مره اتكلم معايا جمل كامله، مش مجرد كلمه ويمشي. ملك انت هتمسكي توزيع الملابس؟ قلت له تمام، محتاجه منك مساعده لو سمحت. ابتسم وقال لي اكيد. الابتسامه دي كانت بالنسبه لي اجمل حاجه حصلت لي. وايام التطوع خلتني اشوف جانب جديد من احمد، شخصيه قياديه وصبور بيضحك مع الاطفال وبيساعد البنات والشباب من غير ما يفرق. وانا كل يوم قلبي كان بيتعلق بيه اكتر واكتر. مرة كنت واقفة بوزع لبس وايدي اترعشت، هو لمح وراح جابلي كوباية مية وقال خدي لازم تبقي قوية. الكلمة دي لوحدها كانت كفيلة تخليني ارجع اقوى من الاول كمان. الايام عدت وانا خلاص بقى ليا مكانة جديدة في الجامعة، بقيت معروفة مش كبنت الغنية الجميلة لكن كملك اللي اتغيرت. صحابي نفسهم اتغيروا، بعضهم بقى يقرب مني اكتر وبعضهم بقى يبعد، مش قادر يستوعب اللي حصل. لكن قلبي كان مشغول بشخص واحد وهو احمد. وفي يوم وانا راجعه من المحاضره لقيت واحده من البنات بتبكي، سالتها مالك؟ قالت لي كنت داخله المسجد وقعت مني شنطتي وكل الولاد ضحكوا عليا الا احمد، هو الوحيد اللي ساعدني من غير ما يحرجني. انا حسيت بحاجه غريبه، مش غيره لكن فخر. قلت لنفسي هو ده الصح، هو ده الراجل اللي بجد. بعد فتره قصيره جالي عريس، بس العريس ده كان مختلف. كان ابن راجل اعمال كبير جدا، غني ووسيم، وتعامل معايا بمنتهى اللطف. امي قالت لي فكري يا ملك، ده مناسب جدا. انا فضلت ساكته، انا مش عايزه حد غير احمد، لكن لساني مقدرش يقول حاجه. كنت خايفه، احمد عمره ما لمح باي حاجه. ازاي ابني حلمي على نظرات قليله وتكاد تكون معدومه وكلمات بسيطه؟ قعدت اصلي استخاره، والليله دي كانت اطول ليله في حياتي. في الجامعه اليوم اللي بعده احمد كان واقف في ساحه العمل الخيري. انا جمعت شجاعتي وقربت منه وقلت استاذ احمد ممكن اسال حضرتك سؤال؟ بصلي باستغراب وقال لي اتفضلي. قلت هو لو حد اتقدم لي اختار ازاي؟ سكت لحظة وبعدين قال اختاري اللي يخليكي أقرب لربنا. الكلمة دي حسيت إنها جواب لكل دعواتي.
من بعد اليوم ده لاحظت حاجة جديدة، أحمد بقى يهتم يعرف عني أخبار بسيطة زي دراستي أو نشاطي في فريق الجامعة. ما كانش كلام كتير لكن كفاية إنه ما كانش بيتجاهلني زي الأول. صحابي لاحظوا وقالوا لي واضح إنه في حاجة اتغيرت، وأنا قلبي كان بيرقص من الفرح. بعد أسابيع وأنا قاعدة في البيت أمي دخلت عليا مبتسمة، قالت لي في عريس جاي النهاردة يشوفك. أنا اتوترت جدا، سألتها مين؟ قالت لي واحد في الجامعة اسمه أحمد. وقتها اتجمدت، هو أخيرا؟ يا ترى هو؟ أحمد جه مع والده وأسرته، قاعد قدامنا، كان هادي جدا، صوته منخفض وبيتكلم باحترام شديد. ما كانش فيه رومانسية أو كلام معسول زي الباقي، لكن فيه حاجة أكبر، صدق ووضوح. سألني قدام الكل: ملك، انتي مستعدة تبني بيت على طاعة ربنا؟ أنا ابتسمت ودموع نزلت، قلت إن شاء الله. ومن اللحظة دي كل حاجة بقت واضحة. أنا وأحمد بقينا مخطوبين رسميا، اتفقنا إن علاقتنا تفضل في حدود الخطوبة الشرعية من غير خلوة أو تجاوزات. كنا بنتكلم وسط أهلنا ونخطط لحياتنا الجاية. ولأول مرة في حياتي حسيت إن مش بس لقيت الحب، أنا لقيت طريق لربنا، ولقيت راجل هيكون سند مش بس زوج. بعد ما بقينا مخطوبين الجامعة كلها اتقلبت، صحابي بقوا يبصولي بنظرات مختلفة: يا بختك، ده أحمد محدش عارف يمسكه. وغيرهم كان بيقولي ازاي وافق يخطب، هو مش كان بعيد عن البنات؟ انا كنت بضحك واقول هو لقى اللي هو عايزه، لكن جوايا كنت عارفة ان اللي خلاه يختارني مش شكلي ولا فلوسي. وشاف التغيير اللي حصل جوايا، التغيير اللي هو نفسه كان السبب فيه. في مرة كنا خارجين من المحاضرة لقيت ولدين بيعكسوا بنت صغيرة من الدفعة. انا اتوترت، ما قدرتش اتصرف، لكن لاحظت الحزن وقتها كان احمد معدي وقال لهم وقتها: اتقوا الله، البنت دي زي اختنا. والبنت وقتها كانت بتعيط من الارتباك. ساعتها الولدين الحمد لله سكتوا ومشيوا، انا فضلت ابص له بفخر. بس طبعا مش كله كان مثالي. في يوم اتاخرت على البيت، وساعتها اهلي رنوا على احمد وقالوا له: هي ملك فين؟ هو رن عليا: ملك، انا مش ضد دراستك ولا شغلك، بس لازم تقولي لنا، انا مسؤوليتي اني احافظ عليكي. انا اتضايقت جدا وقتها، انا مش صغير عشان استأذن في كل حركة. لكن بعد ما قفلت قعدت افكر، هو عنده حق فعلا، ده خوف. تاني يوم انا اعتذرت له، ساعتها ابتسم وقال لي: عادي، احنا لسه بنتعلم نتعامل سوا. بعد شهور من الخطوبة بدأنا نتكلم عن الجواز. احمد قال: انا مش عايز فرح ضخم ولا مظهر ولا اي حاجة، انا عايزة حاجة بسيطة من غير اغاني ومن غير ضجة كتير. وقتها والله انا كنت مبسوطة جدا، ده اللي انا عايزاه فعلا، على عكس ما انا كنت متخيلة. ابدا عمري في حياتي ما تخيلت ان هيجيلي يوم انا عايزة فرح هادي، فرح مفيهوش اغاني والحاجات دي. ومن بعدها رجعت ان انا اركز في جامعتي اكتر. حاولت ان انا يبقى عندي دافع ان انا اروح الجامعة، حتى لو الكورسات تقيلة او المحاضرات مملة. كنت دايما بقول ممكن اشوف احمد بالصدفة، يمكن هو ما يعرفش قد ايه وجوده مخليني ابتسم. بس انا حاسة ان ربنا رزقني بشيء عمري ما توقعت ان انا احصل عليه. في يوم كنا في المكتبة جاي اذاكر لمادة علم النفس، لقيته قاعد في ركن فاتح اللابتوب مركز جدا. قلت اذا كنت اروح ولا لا. في الاخر جمعت شجاعتي ورحت له: ممكن اقعد هنا ولا الكرسي محجوز؟ رفع عينه وقال لي: لا طبعا، اتفضلي. قعدت وحاولت اركز في الكتاب اللي قدامي، بس عيني كانت بتسرق نظرات ليه كل شويه. الغريب انه لاحظ وقال لي: واضح انك مش مركزه، بتحب الماده دي اصلا؟ قلت له: مش قوي، بحسها معقده. قال: طب ايه رايك اساعدك فيها، انا مذاكرها كويس. واليوم ده بقينا نذاكر لحد ما سوا. ودي كانت حجه مثاليه بالنسبه لي اننا نقضي وقت اطول مع بعض. بس ما كانش كله سهل، في بنات كتير كانوا ملاحظين تعاملنا سوا، وبعضهم كان بيحاول يتدخل في النص بكلام مش لطيف. في مرة بنت في القاعة قالت لي قدام الكل: واضح انك بتحاولي تلفتي انتباه احمد بأي طريقة. الكلمة ما وجعتنيش، حسيت اني مش مشكلة، يعني تقولي اللي هي عايزاه. قلت لها: عامة ده خطيبي، ده اولا. ثانيا انتي محتاجة فعلا تتعلمي تتكلمي كويس مع الناس اللي قدامك. وهي جت ترد عليا، عملت نفسي مش سامعاها ومشيت. تاني يوم كنت داخلة المدرج، في ايدي شنطتي وكأني داخلة معركة حرفيا، وكان عندي رهبة من المكان، مش عارفة السبب، احمد ولا حاجة تانية. لقيت البنات قاعدين بيضحكوا وانا بدور بعيني لا شعوريا عليه. وفجأة شفته قاعد في الصف التاني ماسك كتاب ومركز فيه، ووشه باين عليه الجدية. قلبي قال لي وقتها اقعدي بعيد، بس رجلي خانوني ولقيت نفسي بقرب من الصف اللي وراه. وانا قاعدة حسيت ان في نظرة لحقتني، رفعت عيني ولقيته بيبصلي. النظرة كانت سريعة جدا، لكنه رجع يركز في كتابه مرة تانية. الدكتور بدأ يشرح وانا ولا مركزة ولا كان في دماغي هو ليه بصلي كده، هو فاكر ايه ولا انا اللي متوهمة. بعد ما حضر وانا خارجة لقيت صوت حد بينته ورايا: ملك. جمدت في مكاني، ولما لفيت لقيت احمد واقف بيبتسم ابتسامة صغيرة وقال: انت زميلة معايا في القسم؟ قلت له: اه. رديت وقتها وانا مش قادرة ابص في عينيه ساعتها. طيب كويس،
يعني هنشوف بعض كتير بقى. ده كلام قليل. كلمة هنشوف بعض كتير دي علقت في دماغي طول اليوم. الموضوع ما وقفش عند كده، بس كان في مشروع جماعي والدكتور بنفسه قسمنا مجموعات. انا صدمت لما لقيت اسمي مكتوب في مجموعة احمد، وانا قاعدة مع باقي المجموعة لقيته بيتكلم عادي جدا ولا اكنه في اي حاجة، بيشرح الافكار وبيحط خطة للشغل، وانا من جوايا متلخبطة اكتر. هو بيتعامل معايا كزميلة وبس، ولا في حاجة تانية مستخبية، ولا في ايه بجد؟ وتاني يوم في الجامعة كان والدي طلب من احمد ان هو اللي يوصلني، لانه كان حاسس ان انا متضايقة ومش عايزة اروح الجامعة. كل العيون كانت علينا بس عشان احمد ماشي قدامي، كنت حاسه ان خطوه الواحده معاه بتخليني ملفته للانظار، وانا اصلا مش حابه ده. دخلنا عشان الدكتور كان ناوي يشرح لنا كجروب صغير. وقتها ما لقيتش مكان اقعد فيه غير جنب احمد، والدكتور بدأ المحاضره. بس انا ولا كنت مركزه، وكل تفكيري كان في اللي حصل امبارح، في طريقه كلامه، في نظراته اللي ساعات بتبين وساعات بتخفي كل حاجه. وعلى بالليل كنت روحت البيت، وقتها بابا قال لي ان احمد واهله جايين. طبعا محدش كان قايل لي وانا مكنتش اعرف اي حاجه. قلت له طب يا بابا ايه سبب الزياره؟ قال لي هما جايين يحددوا مواعيد كتب الكتاب. لكم ان تتخيلوا شعوري وقتها عامل ازاي، ما بين اللخبطه والفرحه. قد ايه ان الفرحه دي بتبقى فارقه جدا مع اي بنت فينا. وجه اليوم بتاع كتب الكتاب، كنت قاعده في اوضه العيله لابسه فستان بسيط وانيق وقلبي بيدق بسرعه. وكل اللي حواليا كانوا مبسوطين بطريقه، صوت الضحك والتهاني مال البيت، وانا جوايا مزيج ما بين الرهبه والفرحه، ان كل الحياة اللي انا تمنيتها حاليا بتتحقق قدامي. احمد موجود والشيخ وبابا ووالده وانا. وبعدها الشيخ بيسألني انت موافقة يا مالك تبقي زوجة لأحمد على كتاب الله وسنة رسوله؟ انا ساعتها خدت نفس عميق جدا وانا بقول ايوه موافقة. الكلمة طلعت مني بصوت مرتعش بس مليان يقين. بعدها بصيت لأحمد ولقيته بيرد بكل ثقة وانا موافق. الدنيا كلها اتغيرت، بقى رسمي زوجي على سنة الله ورسوله. بعد ما خلصنا العيلة زغرطت والأصحاب فرحوا، وأنا وأحمد بدينا النظرات كلها احترام وحب. هو مد ايده ليا بهدوء وقال لي مبروك علينا يا ملك. بداية جدا. ابتسمت وأنا عيني بتدمع ورديت مبروك علينا يا أحمد. ساعتها حضني، وكل الزغاريت كانت حوالينا، والناس اللي كانت مبسوطالنا كتير قوي، وكل صحابنا اللي من الجامعة، وكل الناس دي كانت موجودة حوالينا. وبعد ما أحمد مشي كلمني على بالليل وقال لي بصي انا عايزه اقولك على حاجه، مش عايزك تحسي ان انا بفرض عليكي، ولكن دي حاجه لمصلحتك وكمان عشان انا اكون مرتاحه. قلت له اتفضل انا معاك في اي حاجه. قال لي ايه رايك تلبسي النقاب؟ قلت له والله عادي مفيش مشكله، يعني دي حاجه كويسه قوي وانا يعني ما فكرتش فيها بصراحه قبل كده، بس اديني فرصه ان انا افكر. قال لي انا مش عايزك تحسي ان انا بضغط عليكي، بس الصح ان انتي ما يبقاش باين منك اي حاجه، وبالذات ان انتي ما شاء الله عليكي جميله، وانا عايزه احتفظ بالجمال ده كله ليا انا بس، واعتقد ان ده حقي. قلت له طبعا يعني، وانا باذن الله بكره هرد عليك. جه اليوم اللي بعده وصحيت على رنة احمد، هو بيقول لي السلام عليكم صباح الخير عامله ايه؟ قلت له الحمد لله، وكنت رديت السلام وكده. قال لي اجهزي يا ملك نص ساعه وتلاقيني عندك عشان نروح الجامعه سوا. طبعا انا مش متعوده على طريقه التعامل دي خالص، ولا عمري توقعت اصلا ان هو هيكون بيتعامل معايا كده ما بين يوم وليله. المهم بعد ما انا خلاص خلصت وجهزت وكل حاجه، اول ما نزلت دوب بفتح الباب لقيت احمد قدامي وماسك بوكيه ورد. انا مش متخيله يعني ازاي الشخصيه اللي كانت بتتعامل بكل البرود ده قدامي وتجاهي، مكانش بيعبرني حتى لو بنظره، دلوقتي بيتعامل معايا بكل الحب والحنان ده. عرفت وقتها ان هو شخصيه يعني متفهمه وحنينه جدا، بس بيعرف امتى يكون بيتعامل بالطريقه دي وامتى ما يتعاملش بيها. طبعا انا اخدت بوكيه الورد وانا مبسوطه جدا جدا جدا. وبعدها مديت لي ايده وانا مسكت ايده ساعتها. طبعا وانا ايدي بترجف عشان انا مش متعوده على كده. مش هقولكوا ان انا مش متعوده ان انا امسك ايد شاب، لان انا زمان كنت عادي، بس دلوقتي مع اختلاف طريقتي وشخصيتي وكده ان انا بمسك ايد حد حلالي موضوع مختلف جدا. وكأن الواحد بعد ما بيتوب بيتغير، حتى طريقته بتتغير، تفكيره بيتغير، كل حاجة بيكون وكأنه إنسان جديد مولود دلوقتي. وبعدها لقيته بيفتح لي باب العربية. قلت له بعدين يا أحمد أنا بصراحة مش قادرة إن أنا أتحمل كل الحاجات الحلوة دي مرة واحدة. بعد ما ركبت العربية ومشينا وقعد يكلمني ويهزر معايا وهكذا، فقلت له بصراحة أنا فكرت. قال لي فكرتي في إيه؟ قلت له في موضوع إن أنا أنتقب وكده. قال لي طب ماشي ايه رأيك؟ قلت له انا بصراحة موافقة، شايفة الحاجة دي انت هتخليك مرتاح كمان، في نفس الوقت انا هكون مرتاحة.
اي نعم انا خايفة من الخطوة دي وعمري في حياتي ما فكرت فيها، ولكن بعد ما فكرت وقريت امبارح ازاي ان الموضوع ده احسن ليا بكتير، وان انا كفتاة مسلمة المفروض ان انا احافظ على نفسي، فخلاص انا موافقة. تخيلوا يا جدعان عمل ايه، لقيته بيطلع النقاب من جيبه. يعني انت، طب يعني انت مش المفروض ان انت مديني وقتي؟ يعني انت بتعمل ايه؟ بصيت ساعتها وقعدت اللي هو مصدومة. قال لي مصدومة ليه؟ قلت له ايه اللي مصدومة ليه؟ انت مش المفروض ان انا بفكر ممكن كنت عادي اعترض؟ قال لي لا بصراحة انا كنت واثق ان انت هترضي، حتى لو كنتي قلتي لا كنت انا هفضل وراك لحد ما ترضي. قلت له يعني الموضوع جبري كده مش انت بتاخد موافقتي؟ قال لي لا والله العظيم بس انا عشان عارف ان انتي هترضي وان انا عارفك كويس، وانا ما حبيتش ان انا افرض اي رأي من عندي عليكي وان انا اخليكي تعملي حاجة انتي مش حباها، ولكن حبيت الموضوع انه يجي منك وان انتي تقولي ايوه من الاول، وانتي تبقي لابسه الحاجه وانتي مرتاحه وحباها. اخدت النقاب من ايدي ولبسته وكان جميل جدا على عكس ما انا تخيلت. الاول بصراحه كان شويه بيخليني مش عارفه اتنفس كويس وهكذا، بس بعدين مع التعود خلاص انتي بتلاقي الدنيا زي الفل. وغير كده في اشكال كتير قوي منه، فلو اي حد من البنات نفسه يعمل الموضوع ده انا بصراحه برجحهولكوا جدا. بعد ما وصلنا الجامعه نزلنا لقينا اصحابنا منتظرينا، كل البنات كانوا مصدومين ان هم صحابي، ايه ده وايه الجمال ده. طبعا من ساعه ما انا خلاص بقيت ملتزمه اكتر الحمد لله، بقوا البنات اغلبهم صحابي منتقبات وبنات ما شاء الله لبسهم واسع، فكلهم كانوا فرحانين بيا جدا وقرروا ان هم يعملوا لي حفله. بعد ما خلصنا جامعه كلنا اتلمينا انا والبنات ورحنا لاقرب مطعم وجبنا كيك حلوه كتبنا عليها مبروك النقاب والحاجات دي واحتفلنا سوا، وصورت الكيك والحاجات دي وبعتها لاحمد، كان مبسوط جدا والله. ردوا عليا كان قال لي طب خلاص واحنا كمان مش هنحتفل؟ فقلت له طب ما هو احتفلنا اهو. قلت له ليه هتجينا البيت؟ قال لي لا انا عايز استاذن من والدك، باذن الله هاجي على بالليل وهاخدك نحتفل سوا. قلت له ماشي. فروحت البيت وقلت لبابا، بابا ما كانش عنده اي مانع، وجي احمد على بالليل ونزلت معاه. ساعتها كانت صدمتي بصراحه، لقيته ودانا على شط وعمل لنا مكان تحفة قوي وكل ورد من اللون اللي انا بحبه وتفاصيل صغيرة كده معينة. مثلا اول مرة تعرفنا فيها كتب ملاحظات عنها، صور معينة بعد ما كتب الكتاب هو عملها لنا، صور لي انا وصغيرة. كل الحاجات دي كانت متعلقة بشكل تحفة خلتني انا عن نفسي انبهرت، ولكن في اجزاء معينة انا صدمت هو عارفها ازاي. فما بين ان انا مندهشة ومش عايزة ابوظ اللحظة، وما بين ان انا عايزة اسأله انت عرفت الحاجات دي كلها ازاي. بعد ما قعدنا وخلاص بقول له احمد ممكن اسالك سؤال؟ قال لي اتفضلي. قلت له هو الحاجات دي كلها انت عرفتها منين؟ قال لي بصراحه عشان اكون صريح معاكي وانا كنت كلمت مامتك ومنى، هما قالوا لي على الحاجات دي. قلت له اه ما شاء الله عليك والله مجتهد جدا. قال لي اكيد طبعا عشانك. كلامه وطريقته تعامله كل حاجة اتغيرت. انا الاول خالص كنت متخيلة ان هو دي شخصيته وهو كده تعامله، بعدين لا اكتشفت ان هو حد تاني خالص على عكس ما كان باين لي في الاول، هو بس عشان كان حاطط حدود. ده مخليني انا من جوايا واثقة انه الحمد لله انا معايا شخص لما يجي يتعامل مع اي واحدة غريبة عنه هيعرف يتعامل معاها ازاي، وانه تعامله ده مقتصر عليا انا بس واهله ومش اي حد تاني غريب. بعدها كان كل يوم بيخرجني، كل مرة يلا نروح كذا يلا نجرب كذا يلا نعمل كذا، حتى رحنا سفاري سوا ورحنا اماكن كتير قوي، رحنا نتزلج سوا، حاجات كتير قوي عمري ما تخيلت ان هو كشيخ وانسان متدين هيعمل الحاجات دي. تخيلت انه ممكن كل حاجة يقولي لا دي عيب دي غلط دي كذا، ولكن حاسه ان هو لا عادي ممكن نركب خيل مادام مفيش حد حوالينا، مادام انا لبسي ساتر تمام انا معاكي في اي حاجة. فنصيحتي ليكوا يا بنات ان خدي الشخص الملتزم وانتي هتعرفي ازاي هو هيبسطك، ازاي هو هيعملك كل اللي نفسك فيه بس بما يرضي الله، لانه خايف عليكي من نار جهنم، خايف عليكي ان انتي في يوم يشوفك في مكان مش حلو ليكي، عايز ان هو يحافظ عليكي زي ما هو بيحافظ على نفسه عشان تروحوا سوا الجنة. ما تقوليش ان الشخص الملتزم ده هيكبت حريتك وان هو مش هيخليكي تعرفي تعيشي، بالعكس هو ده اللي هيخليكي تعرفي تعيشي وانتي مش حاسه من جواكي باي ذنب. الذنب ممكن يقتل لذة اي حاجه في حياتك. بعد شهرين من كتب الكتاب احنا قررنا ان احنا هنعمل فرح، بس المشكله ان اهل احمد واهلي اللي هم من الدرجه التانية كلهم كانوا رافضين بالفرح الاسلامي، وان مفيش حد بيعمل كده، وان هم ازاي هيجوا يهيصوا فرح كله حاجات دينيه، فاكرين احنا هنشغل قرآن بس. المشكلة وقتها انه فعلا كله كان ماشي
غلط، يعني كله شايف ان الفرح لأ لازم اغاني ولازم حاجات فيها ذنوب. بس انا قعدت اوضح لهم انه لأ عادي، يعني انا من ناحيتي اهلي كنت لأ بوضح لهم ان الفرح الاسلامي حلو قوي، وان احنا هنشغل حاجات بتدف، وان احنا مش هناخد ذنوب، وعشان كده احنا مش حابين نبدأ حياتنا بحاجة غلط. جزء منهم كان ماشي تمام، وجزء التاني كان برضو لسه عند رأيه وانه لأ برضو. احنا كنا بنحاول نقنعهم، مش عشان لو هم قالوا لأ احنا هنعمل الفرح اللي هم عايزينه، بس احنا بنحاول نقنعهم عشان الكل يبقى مبسوط. وجي اليوم ده وعملنا الفرح بالنهار وكان تحفة، وشغلنا الحاجات اللي هي الأناشيد والحاجات الجميلة دي، وكله كان مبسوط على عكس كان متخيلينه. وكان فيه خطبة جميلة عند الرجال، وكل الناس كانت بتبقى فيه مسابقات وحاجات زي كده جميلة قوي، كله كان مبسوط على عكس ما كله كان متخيل. وبعد ما خلصنا الفرح مباشرة رحنا عشان نسافر نعمل عمرة. دي كانت أول مرة في حياتي أروح وأشوف الحرم المكي. متخيلوش رهبة المكان، انت مجرد ما تدخلي تقعدي وتشوفي الكعبة قدامك بتحسي ان انت مكنتش عايشة، بيبقى فيه كده رعشة معينة في جسمك بتجيه، اللي هو انا ازاي مكنتش حاسة بالجمال ده، انا ازاي مشوفتش المكان ده قبل كده. اعتمرنا وكانت احلى شهر عسل، احلى ما كنت متخيلة. انا سافرت كتير دول ورحت اماكن كتير قوي، بس دي اكتر مرة اسافر فيها اكون مبسوطة. وبعد شهر العسل رجعنا كملنا دراستنا وخلصنا الحمد لله، وحاليا جنب شغلنا احنا فاتحين تخفيض لوجه الله، ودعواتكم لينا ربنا يرزقنا يا رب بالذرية الصالحة. احنا متزوجين لنا سنتين لحد دلوقتي ربنا مرزقناش بطفل، فادعولنا ان ربنا سبحانه وتعالى يرزقنا في اقرب وقت. ولهنا تكون انتهت قصتنا الجميلة الحلوة التحفة، ورأيي عليها بصراحة ان هي في منتهى الجمال وجميلة جدا، واهم حاجة ان انتي تغيرتي، وان انتي كمان حبيتي ان توضحي للناس ده كله. بصراحة عجبتني قوي في طريقة كلامها تحفة والله العظيم. كل حتة كانت بتتكلم فيها صاحبة القصة كانت مثلا بتقول ما شاء الله دايما تبارك الرحمن في النص كده، تقول مثلا آية معينة. يعني انا وبقرأ القصة هي بعتها كنت مبسوطة جدا بطريقتها، يعني حبيت قوي قوي هي وكلامها، واغلب كلامها باللغة العربية الفصحى، لان هي برضو مع ذلك لحد دلوقتي لغتها العربية مش احسن حاجة. ربنا يرزقك يا رب بالذرية الصالحة يا رب في اقرب وقت. وزي ما هي قالت لكم خلي بالكم كويس قوي، باذن الله هحطلكوا صورة ليهم، مش باين وشهم فيها بس هحطلكوا صورة ليهم تشوفوا قد ايه هما جمال قوي. ومتنسوش اللايك والكومنت والسبسكرايب عشان نفضل ننزل على طول قصص. وكمان لو اي حد فيكم عايز يبعتلي القصة هحط المواقع بتاعتي كلها في الديسكريبشن، وكمان في موقع صارحني عشان لو حد عايز يبعت القصة بتاعته ومش عايز يبين هو مين. والسلام عليكم.